عجبني، هكا عجبني. شكون؟ وحلي وغتعرفي شكون، واخا راه باين شكون. وفين درتي ساروتك يا بنادم؟ هما في يدي البشر. وعلاش ما حليتيش بيها الفهيم؟ حيت يدي مشغولة العالمة. وتا انا راه يدي مشغولة وغنجي نحل عليك. انت فيك شي عاد جاي؟ وكنت مع جارنا توضر لي ولده من الصباح حنا نقلبو، هو من جيه وانا من جيه. ولقيتو الولد؟ انا لقيت الولد وبدينا تنقلبوا على البو. ولقيتو البو؟ هو لقاه وبداو بجوج كيقلبوا عليا. ولقاوك؟ ايه لقاوني. وفين لقاوك؟ ولقاوني توضرت، مني لقاوني وبداو كيقلبوا معايا على الدار. ولقيتو الدار؟ لقينا، ولكن داكشي اللي لقينا طالع في الاثمنه غالي، داكشي بزاف. واش لقيتو الدار اللي كتقلبوا عليها؟ ايه داري لقيتها، راه راحتي اللي ما لقيتهاش. دابا انت من الصباح وانت مضيع الوقت وكدور، شي كيقلب على شي، وديك الساعة ملي كتقلب قلب معاك على خدمة. وانت فين هي الخدمة فين؟ خدمة كاينه، خاصك عاد تقلب. شنو هو دري صونا؟ ودير l'appareil اللي صونات. ديال اش هادشي؟ هذا جهاز كشف الكذب. ولاش كيليق؟ هذا كيليق لكل شيء، اي واحد كذب حداه كيفضحو. وفين لقيتيه؟ هذا لقيتو. شريتو. ويلي على الراجل شافر ليا الجهاز. وانت ماني شافر الجهاز الهضمي، ياك انت كتقول لي مني تم داخل الدار جهاز معاك شي حاجة، واني جيت هاد الجهاز. واش انت باغي تطرطق ليا الجهاز العصبي؟ انت ما كتشوفي الحاجة من الجانب الخايب. علاش انت فيك شي جانب زوين؟ انا راه واحد السيد غادي جنب الحيط. وهذا فين لقيتي؟ جنب الحيط وجانب سهولة. قول لي صلاح، قلتي هذا الجهاز هذا كيفضح الكذاب. واللي كذب حداك يحطو بوجهه. في البلاصة. كيفرش لي البشر، داكشي اللي سموه جهاز. مزيان مزيان. نيت دابا يا انا وياك عندي واحد السؤال خاصك تجاوبني عليه دابا. صلاح مستعد؟ واش مستعد؟ ما مستعد. كتبغيني؟ سمحي لي راه كنحماق عليك. ما كيكذب. قلت يا صلاح هاد الجهاز كيفضح الكذاب ياك. ودابا انا غنسولك شي اسئلة، جاوبتي صحيح غادي تبقى صحيح، جاوبتي غلط غندير معاك الغلط حتى تولي صحيح، فهمنا؟ ولكن انا راه ما ندوي ما نتكلم حتى يحضر معايا المحامي ديالي. وحتى اليوم ماشي على المحامي اللي غيحضر، غيحضر المحامي وغيحضروا البوليس وغتحضر l'ambulance، كلشي غيحضر الا انت اللي ما غتحضرش. صلاح غتحضر على ملائكتك. السؤال الاول، واش صلاح ما غتفرقش معايا وغتبقى معايا حتى الموت؟ انا غنبقى معاك حتى من بعد الموت، تنديك للروضه وندفنك ونتاكد باللي متي مزيان عاد نتحرك. كتكذب، ها هو الجهاز صون. ندوزو للسؤال الثاني، واش صلاح ما ندمتيش حيت تزوجتي بيا؟ ما ندمتش والله ما ندمت، حيت فات الفوت باش ندم، كان عليا ندم قبل ما نتزوجك. واخا هذا الجهاز دابا شنو نديرو فيه حنايا؟ نديرو فيه خير اللحوم باش تبقى مرتاح. يا ودي هذاك الشيء اللي غندير انا في هذا الجهاز علم بها الله، ها خليه دابا تيصوني. واش صلاح دابا انت تزوجتي بيا حيت تزوجتي بيا، ولا تزوجتي بيا حيت خاص تزوج بيا وصافي؟ وصافي. اشنو اللي صافي؟ وصافي من الاسئلة. ما غنصافيش اخويا، ولا ما جاوبتيش على هاد الاسئلة انا وياك اللي علاقتنا غتصافي. وصافي كملي. ها هو ما تديش على الجهاز، راه واقيلا مع سلالي الحجر ولا بحال هكا يخربق، فهمتي؟ وراه انت اللي كتخربق، عارف راسك كذاب وجايب جهاز كيفضح الكذابين، تموت على الفرشة. وجاوبني دابا، انا زوينة ولا ما زويناش؟ زوينة. ما زويناش. وشنو؟ والله الا عندك الصحة صلاح، باقي لا هذا الجهاز راه كيخربق ويدخل خرج في الهضرة. اصلا انا عارفه راسي زوينة، وكيف كيقول لك المثل، لا تسال عن حقيقة انت تعرفها. انا لا ما غنسولك لا على حب لا على عشق لا على زواج، انا غنسولك على واحد الصرف كنت مخليه في السروال الشيبي اللي مطبع بجابين. واش انت اللي هزيتي الصرف اللي كان فيه ولا انا اللي طيحته في الزنقة؟ ها؟ ندخلنا عليك بالله دابا هذا سؤال يسولوه الناس صلاح، تسولني سؤال وجيه. وجيه فاس وجاوبيه. وهذا السؤال ما خاصكش تسولو ليا انا، سولو للسروال اللي جاوبو مثقبين. انت باش عرفتي يجاوبو مثقبين كون ما هزيتيش الصرف؟ شدي. السلام عليكم يا سيدي، معاك عباس. لا سيدي. ما معاياش عباس، معايا الله سبحانه وتعالى، وانا كل شيء ضدي. اسمح لي نقدم لك راسي. ولاش غنسمح لك؟ وما درتي لي والو، علاش نسمح لك؟ بغيتي اخويا تقدم راسك انت ال commissariat؟ لا. جيتي. لا، لا، commissariat خويا، حنا كنقوموا بواحد التجربة اجتماعيه. وانتم علاش كتقوموا؟ ها ديال اش التجربة الاجتماعيه؟ انا راه انسان حدودي، ما كنجمع مع حد، ما كيجمع معايا حد. فهمتيني غلط. اودي انا راه فهمتك، راه انت اللي ما فهمتينيش. انا غنطرح لك بعض الاسئلة et toi tu me réponds، وانت غادي تجاوبني الا جات على خاطرك. انا ما كنجيش على خاطري، انا كنجي على رجلي. يا مزوج ولا يلاه كتفكر في الزواج؟ وانا لقيتيني كنفكر كيفاش تتزوج. ما عندك شي وليدات؟ beaucoup. شحال هاد beaucoup؟ ما حاسبش، ولكن راه كاع وليدات الدرب بحال ولادي. oh mon Dieu، تبارك الله. الله يبارك. الله يصلحهم. اللهم امين. la dernière question. مم. ركز معايا مزيان، قول لي انت عايش سعيد مع مراتك؟ واكيد دابا غتكون عرفتي الجواب. Oui، merci le pauvre، جا قال لك توا. انت فين لقيتي هاد جهاز كشف الكذب؟ واش ربحتي في شي مسابقة ديال الكذوب؟ اودي كون خديتي يا مجيد، هذا راه فضحني مع فاتي ومازال غيفضحني مع الدرب كامل اكثر ما انا مفضوح. لا لا خويا، خلي عندك، ما عندي ما ندير به. انا اصلا ناجيه كتعيق بالكذوب ديالي بلا جهاز، هي راها سكانير. شي الكذوب راه عنده واحد الدور كبير في المجتمع ديالنا. حنا براسنا كون كنا دابا كنقولوا الحقيقة غتلقانا مجموعين في هذه القهوه. وفين غتلقانا مجموعين؟ في restaurant؟ راه الكذوب كيبقى غا كذوب. انا راه ما كتبغيش تكذب باش تكذب، ولكن ضروري تكذب باش دير لبنادم خاطرو. انت دابا بحال مثلا عزوز، انا ما نقدرش نقول ليه راه ما كنحملوش وما عنديش معاه، غا صابر عليه، ما كيتسرطش ليا، ما كيدوش ليا، حيت الا قلت ليه هاد الهضرة وغيكعق، واش جا ما صبرنا واش جا ما صالحنا. داكشي علاش ضروري خاصك تكذب باش يعجبو الحال. داكشي ديال جبر الخواطر، راك عارف. انت علاش غدير ليا جبر الخواطر؟ ترى قلتي داكشي كامل اللي خاصو يتقال، زعما انت اللي كتعرف تقول، راه حتى حنا كنعرفوا نقولوا، وما بغيناش نقولوا داكشي اللي فيك باش ما نبانوش كنقولوا. تماك عزوز دغيا كتقلق، تماك راه حنا عطينا بك غير مثال السيد. وتراك عطيتيني القاصح، ماشي عطيتي بيا مثال. وانت دابا سيدي الحقيقة ما بقاتش لائقه، قلنا لك جوج كلمات كعيتي. ها حنا سيدي غنعطيوك المثال بمجيد، صبر معايا مجيد الله يرحم بك باش يفهم. اعطي المثال، فهموا بيا فهموا الله بيا. يرحم لك الوالدين. سير لي على قد عقله. تمول سير لي على العقل يا سيدي. دابا مثلا مجيد ما خدام ما ردام، ما عنده مسؤوليه، ماشي راجل، ما عنده كلمه، ما عنده مستقبل، مرته حاكماه، جالس غا في الدار، هو اللي كيربي الدري، ولكن الا انت كتضحك، راه الا قلتي هادشي راه هو غيكعى. داكشي علاش تنكذب باش راك عرفت. ياك اسيدي هادشي كله هز في قلبك من جيتي وساكت، ونديرو اسيدي انا ماشي راجل ومرتي حاكماني وولدي انا اللي كنربيه، انت اش ضرك؟ يا ودي يا مجيد، انا راه ما دارني والو، راه بقيتي فيا حتى اللي مضرور. واللي مضرور راه هو اللي كيقول، وانت راه ضراك شي حاجه. عزوز يلا نقلبوا 6 9 نمشيو في حالاتنا، هذا راه ما بقاش معاه البركاد. ها الله يهديك. هذا راه دبر على جهاز كشف الكذب وكشف وجهه الحقيقي قبل ما يكشف الكذوب. يلا يلا نجي يلا. الدراري ولا ومجيد وعزو يا 10 سنين وانا عايش معاهم غير بالكذوب، قلت لهم 2 دقائق ديال الحقيقة كعاو. عزوز وهذا خلصوا ال consommation. صدمني اختي نجي، صدمني الراجل طلع شحال من عام وعا كيكذب عليا. وراه ساهله باش تعرف الراجل واش يكذب عليك من عيني. وريني اختي. هانتي لا كان كيهضر معاك وتيغمض العين اليمنية عرفي تيقول الصح، ولا تيغمض العين اليسريه عرفي تيقنبل عليك وهضرته كلها كذوب. ولا غمضهم بجوج؟ عرفي فين النعاس. ولا ما غمضهمش؟ عرفي حاضي معاك وتيتسنى غير امتى يجيب عليك الضره. وانتي واش جابت التقه ديالك الناس بقى يجيب لي الضره؟ نوضي نوضي تقعدي. وانا اختي نموت ونحيا ونعرف علاش نعجبك فيه النهار الاول. وانا جاي اختي راه حنين، والله الا حنين واخا كذاب. ايوا مزيان ملي باقي عنده القلب باش تيبغي. لا هو ما كيبغيني ولا حنين. تي ناجيه السلام عليكم. عليكم السلام حسي سلام. عليكم السلام السي صلاح. واش ما بغيتوش نعلو الشيطان وتصالحوا وديروا على وجهي؟ انت كون كان عندك الوجه كاع ما تجي تدخلي بين السيد ومرته، كون راكي جالسة في محلك حدا راجلك، ولكن ال défaut ماشي ديالك، ال défaut ديال راجلك نيت اللي ما راجلش. شتي لما صابر انا، شتي ها بنادم خضر وفزعي ما يعرف تيهضر كي الناس. بحال انت زعما كتخرجي من فمك غير العسل. وبركة ما تنوضوا في النحل وتصالحوا مع بعضياتكم، وانت ما تكذبش عليها وهي ما تكذبش عليك، راه الحبل ديال الكذوب قصير. كيفاش وصلنا معاك لشي حبل ولا؟ انا راه ما كذبت عليها في والو وما خبيت عليها والو، سولاتني جاوبتها وهو الجهاز يكذبني. وهي انت مسامح ليها. انا راه مسامح ومتسامح كاع اختي ناجيه، انا راه ما كنعرفش نحقد. شتي اش قلت لك؟ ها حنين البنات والله حنين.